شايك ما مشروب وفصلنا 10 مليار، لا 10 مليارات هواي، شو اقول له؟ شايك ما نريد نشربه بس فصلنا. بابا، انت جاي تسولف. اليوم عندي قاعدة ونقلوني وقاعد اتدرب على الحكي. نعم، اللي يلبسوني عقال احسن من يمك، خاف انت ما تدبرها بابا. عجبك هاني اجوني، يلا انا رايح. طب جوا. اهلا عمي، اليوم حقك طلعه، مشينا. عمي داسوا بيتي وخذوه منا ذني عزيزات، رحمة الله على والديك. اي والله عمي خلصت، الله يرضى عليك. قال عدل. اي عمي. يعني لا، مرتب؟ لا تتخبل عمي. يلا دق الباب. تفضلوا. لك شيخ موجود؟ شنو لك؟ ايش بيه هذا؟ اي موجود الشيخ، تفضلوا تفضلوا، يا الله يا الله، تفضل تفضل خالد، تفضل تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا وسهلا، حياكم الله، استريحوا. وعليكم السلام، مساكم الله بالخير. حلاوة، اليوم احنا عندنا عتبة وياك. الجاي بي تروح بيه وما يكون خاطرك الا طيب، تدلل. تدلل. ابنكم دايس بيت وانت بعد تعرف لها دوسة البيت شنو. طيب، اي بعد ابوك، عافية ابويا وخدمتك، تريده شنو؟ شيخ 30 مليون دوسة البيت والبسيفسات هن والبط يرجع. اطلابتك هاي انا حسبات طلابه كبيرة، قبل اطلع برا قبل. راح اودع انا متقومه، امشي.